mais aussi un véritable symbole de la mission qui est menée par Explora. L'innovation par... كانت زيارة ممتعة بحيث أن شفنا عدد من الثقافة ديال الدول أو الثقافة ديال بعض الإثنيات اللي بحال مصر إيطاليين بحال المهم شفنا بعض الثقافات اللي حنا كنا ولكن كيتعلق بالثقافة ديال المرأة واللي شفت أن النحوتات اللي كانت النحت والرسم وبعض الصور ديال المرأة ولكن كنظن أن المرأة اللي كانت الثرية هي اللي بينوها بزاف المرأة الفقيرة والمجتمع البوريليتاريا ما كاينش بان ليش بزاف والمهم كان داك الشيء جميل وهذا ما كاين ما نقول أول زيارة لك أول زيارة وسمعت بها وجيت أنا امبروفيز أنا ما كنتش جيت نكتشف ولكن ما كنتش أنا كنت صحاب قاعد تدخلت عاد قالوا لي راه كيهضروا على المرأة ميديترانيان ديال المتوسط ما ملي بغيت ندخل راه باقي ما عارفش غير قالوا لي راه كاين هنا معرض وجيت ودخلت تماما يعني تشرفنا احنا جينا على برا جينا نشوفوا جينا جبرنا هاد المتحف يعني لان كاين واحد المعرض ديال هاد الباتو دونك تشرفنا وجينا نشوفوه يعني ديك شي معتبر ما عندي ما نقول الصراحه هي هادي لا ما عندي ما نقول الصراحه هي هادي يعني ديك شي ديناه مزيان دونك لا فيزيت كانت مزيانه اكسسوار بالنسبه لل لي زيكسبو اللي دوزنا تما ولا لا فيزيت الفوق عاد باقا نكملوها ان شاء الله لداخل دونك سينو بخير كتجيني شويه اكسبيرونس بالنسبه حتى لعباو الصغارين عجبهم الحال دونك خداو با مال دافو تما وان شاء الله نكملوها نختموها هنايا ان شاء الله فرونشمون كنا جايزين حنا غير فيزيت شفناها قلنا علاش ما ندخلوش ما ندمناش عليه لان فرونشمون اكسبيرونس واعره بزاف اللي كاين دابا متواجد في مدينه طنجه وهذا المقر اول مره غادي توقف السفينه في مدينه طنجه حنا فرحانين بزاف حيت التدوره زعما عندها واحد الاقبال جميل من ساكنه ديال طنجه والباتو هو واحد الباتو اللي هو باتو موزي متحف فريد من نوعه اول مره غادي يكون متحف في باخره متواجد فيه واحد المعرض اللي هو معرض كما نقولوا ليه رياليتي فيرتوال اللي هي واحد ليكسبيريونس ايميرسيف فيها تاريخ ديال لا ميديتيراني من خلال صور اللي قام التنسيق ديالها لو موزي ديال لوفر وكاين واحد ليكسبيريونس اخرى اللي هي اكسبيريونس سمعيه اللي قامت بها لورغانيزاسيون ليركام اللي من خلالها الزوار كيقدوا يسافروا دو مانيير سونور معنا في هذا الباتو هذا. Bonjour, je m'appelle Agnès de Tserclas et je suis la directrice générale adjointe de la Fondation Art Explora.
Voilà, donc le festival Art Explora est une initiative de la Fondation Art Explora qui a été créée il y a bientôt 5 ans en France par Frédéric Jousset et qui a pour ambition de partager les arts et la culture avec le plus grand nombre, c'est-à-dire de rendre la culture plus accessible. Chez Art Explora, nous sommes convaincus que l'art nous fait du bien, que ça permet de mieux nous connaître et de mieux comprendre le monde. Et tout le monde n'a pas la chance de pouvoir accéder aux institutions culturelles. Et c'est la raison pour laquelle nous avons décidé avec Art Explora et tous nos partenaires d'aller à la rencontre des publics là où ils sont. C'est la raison pour laquelle nous embarquons avec Art Explorer, cet immense bateau, ce magnifique catamaran, le plus grand catamaran voilier du monde, qui a pris la mer en juin dernier à Marseille pour une première étape inaugurale, et avec comme deuxième étape la ville de Tanger. La troisième sera la ville de Rabat. Thank you.